السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد أبو المجد، مجرد عابر سبيل. بصراحة الحلقة دي ما كانش مترتب لها. أنا كنت بحضر لسلسلة في ملكوت الله، بس بعد ما شفت كلام أبو حنان عن إن شرط السلام في المنطقة هو اتباع الديانة الإبراهيمية الجديدة، ولفيت السوشيال ميديا كلها. بصراحة يعني لقيت كل الفيديوهات اللي بتتكلم عن الموضوع ده محصورة في شرح الرواية بتاعته، وإيه هي الديانة الإبراهيمية الجديدة، وازاي عايزيننا نمشي عليها، وازاي هي مش عارف ايه. كانوا بيروجوا لها وهم اصلا يعني بيروجوا لها وهم مش واخدين بالهم. قلت الكلام ده ما تسكتش عليه بصراحة. فين روايتنا احنا؟ محدش بيتكلم عنها ليه؟ ربنا قال لنا كل حاجة من 1400 سنة، بس احنا بنقرا بس، ما بنحاولش نفهم ونتدبر في دستوره اللي وضعه في الأرض. وبصراحة أنا لقيت مفيش بداية ولا منهج أفضل من منهج سيدنا إبراهيم نبتدي بيه السلسلة بتاعتنا، سلسلة في ملكوت الله. فركز معايا للآخر يا صديقي، لأن الحلقة دي تهمك. وقبل ما ندخل في أي تفاصيل، تعالوا نرجع للكتالوج الأصلي، الكلمات اللي بتنهي أي جدل. فيقول المولى تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صدق الله العظيم. ده ميزاننا، وبالميزان ده نوزن كل من يدعي الوصاية على سيدنا إبراهيم. وفي البداية هنتكلم مع أبو حنان ونقول له بصراحة بقى: شوف يا أبو حنان، تقريبا يعني ما كانش في حد مقتنع بيك في مصر غير انا وعشر تنفار. كنا شايفينك راجل عندك رؤية واضحة لبلدك، عايز تنميها وتحل أزمة الديون اللي وصلت أمريكا لأنها تكون أكبر دولة مديونة في العالم. إنما تيجي تتدخل في عقيدتنا وتحاول تفرض مذهب النتن، اللي مش جديد بالمناسبة على فكرة، ده اتكلموا فيه مع سيدنا النبي ونزل فيه قرآن يتلى إلى يوم القيامة. سيدنا إبراهيم بريء منكم ومن أشكالكم. اقف عندك هنا. ابراهيم، اتكلم عن سيدنا ابراهيم. ابراهيم بتاعنا احنا ولا ابراهيم بتاعكم؟ ابراهيم بتاعنا غير ابراهام بتاعكم. ابراهيم بتاعنا كان امه. عارف يعني ايه كان امه؟ بصراحه انا جاي النهارده عشان اقول لك يعني ايه امه، والحلقه دي في حب سيدنا ابراهيم. يا صديقي، خليك عارف ان ده كان هدف ابو حنان من الولايه الاولى، وما كانش عايز يدخل اي حروب. عشان كده كان بيحل بالبلطجة. وانا مش بقول لك كده عشان تحبه، لا، انا بجيب لك البداية عشان تدور وتشوف مين السبب الرئيسي في اللي بيحصل دلوقتي. ومش هقول لك الرواية اللي السوشيال ميديا كلها شغالة عليها، انهم هددوه وحاولوا قتله مرتين. ولا هنتكلم عن إبستين، لان إبستين ده مش سكتنا خالص يعني. إبستين ده الطريق اللي ربنا حذرنا كلنا منه، ده السكة التانية اللي مش تبعنا خالص، طريق الشيطان اللي لو دخلت فيه صعب ترجع للحق. دي روايتهم اللي كله بيتكلم عنها، لان هما بيروجوا لها من خلالك وانت بتقع في الفخ، لانك مش شايف غيرها قدامك. النهارده بيحاولوا يبيعوا لنا الديانة الإبراهيمية كأنها خلطة بتجمع الكل، وكأن سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام كان وسيط أو غطاء لتذويب الحق في الباطل. بس سيدنا إبراهيم بريء من كل ده. القرآن بيحط النقط على الحروف وبينهي الجدل بكلمة واحدة: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. ببساطة كان حنيف مسلم. القرآن هنا بينسف احتكار سيدنا إبراهيم. في وقتها كان اليهود بيقولوا إبراهيم منا، والنصارى بيقولوا إبراهيم منا. ربنا هنا بيقول لهم إبراهيم مش ملك لحد فيكم، سيدنا إبراهيم مستقل، هو حنيف مسلم. إبراهيم هو اللي اختار طريق التوحيد الخالص، مش اللي ورث طريق معين من أهله. أي حد بيحاول يربط الإبراهيمية بموروثات أو تقاليد بشرية، القرآن هنا بيرد عليه وبيقول له إبراهيم أبعد ما يكون عنده. سيدنا إبراهيم كان منهج توحيد، توحيد مش مجمع للأديان. القرآن بيحط لنا النقط على الحروف وبيفسر لنا الحقيقة من غير ما نحتاج لوسطة. بس السؤال اللي بيوجع بجد: هو احنا ليه أصلا ما بنرجعش للقرآن؟ احنا ليه بنروح ندور على إجابات في كتب البشر وفي نظرياتهم وفي الأجندات اللي بتطلع لنا كل يوم مسميات جديدة، والكتالوج بتاعنا في إيدينا من 1400 سنة؟
القرآن قايل لنا كل حاجة، مفيش حاجة إلا لما قالها لنا. قايل لنا مين هو إبراهيم، مبين لنا طريق الحق من طريق الباطل، قايل لنا إزاي نعيش وإزاي نموت وإزاي نكون أقوياء. بس إحنا محتاجين بس نرجع. إحنا بنشوف ناس بتجيلنا بمصطلحات معقدة عشان يخلونا نشك في عقيدتنا، ولو رجعنا لآية واحدة بس، زي ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، هنلاقي الرد جاهز ومنسف لكل الأكاذيب. يا جماعة القرآن مش كتاب بنعلقه في الرقبة للزينة، القرآن هو البوصلة اللي بتخليك تعرف اتجاهك في بحر الأفكار المتلاطم ده. إن سيدنا إبراهيم كان أمة. إبراهيم كان أمة لأنه اتبع المنهج ده بقلبه وعقله، والنهاردة الرجوع للقرآن هو أول خطوة عشان تكون أمة في زمن التابعين. سيدنا إبراهيم ما كانش تبع تيار، ولا كان صاحب أجندة للخلط، ولا كان ليه جماعة، ولا كان بيدعو للتعددية في التوحيد. ما هو أصلا ما فيش حاجة اسمها تعددية في التوحيد. توحيد يعني واحد، الله واحد جل وعلا. كان حنيف. كلمة حنيف في أصلها العربي بتيجي بمعنى الاستقامة التامة. يعني سيدنا إبراهيم كان مستقيم على الحق، مش بيلتفت لا يمين ولا شمال. هو ده معنى الحنيفية، إن الإنسان يكون عدل في فكره وعقيدته، يعني موجه كل حياته لهدف واحد بس، وهو عبادة المولى جل وعلا. حنيف يعني إنسان قلبه مظبوط على الحق، لا في اعوجاج ولا في تشتت. هو ده قمة العدل. قمة العدل إن الواحد يدي حق ربنا عليه بالكامل من غير ما يشرك معاه حد. حبيت بس أوضح ده عشان يثبت في ذهننا إن سيدنا إبراهيم صلى الله عليه وسلم كان نموذج للاستقامة والعدل. نموذج للاستقامة والعدل اللي ما فيش زيه، اللي وصله لأنه يبقى خليل الرحمن، وإن المولى جل وعلا يوصفه بأنه كان أمة. عارفين يعني إيه إبراهيم كان أمة؟ أمة دي يعني بلد، بس يعني معنى إن سيدنا إبراهيم كان أمة ده مش معنى إنه كان عدد كبير من الناس، لأ. سيدنا إبراهيم كان ثقل، كان إنسان واحد بس أعماله ومواقفه وثباته على الحق يساوي أمة كاملة بحالها. تخيل إنسان بيعيش في مجتمع ضخم، كل اللي حواليه ماشيين في طريق، وهو لوحده واقف في طريق تاني خالص ومش خايف. الناس كلها بتعبد أصنام، وهو بيعبد الله وحده، لوحده بيعبد ربنا. الناس كلها غرقانة في الباطل، وهو لوحده بيصدع بالحق. الناس كلها خايفة من النمرود، وهو لوحده بيواجه وبياخد قرار المواجهة. سيدنا إبراهيم كان بلد، كان أمة لأنه كان البلد اللي بيحمي التوحيد لما الدنيا كلها تخلت عنه. عشان كده لما يجي لك حد النهاردة ويقول لك الكل بيعمل كده، أو الناس كلها شايفة كده، أو الناس كلها ماشية كده، أو ما تعمل زي الناس يا عم، وانت في ايه، ما تخليك زي اللي ماشي. افتكر سيدنا إبراهيم علمنا إن الحق الصح مش بالكسرة، الحق هو الحق لو كنت فيه لوحدك. سيدنا إبراهيم كان بلد كاملة من القيم، بلد كاملة من التوحيد، بلد كاملة من الشجاعة. كان أمة في زمن الميوعة والتبعية. واللي عايز يتبع سيدنا إبراهيم بجد لازم يكون عنده مشروع حياة، لازم يكون أمة في نفسه، مش مجرد حد ماشي مع التيار. في النهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تتابعني وتشارك الحلقة دي مع أصحابك، عشان خاطر دي بداية كلام كتير قوي لسه ما اتقالش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.